ليكي ليلى، اقسم بالله انا ما كنت يعني ماني حابب احكي بهيك مواضيع بتخص لهيك اشخاص، بس دمعتك والله بتسوى 100,000 وحدة مثل النورس ومثل اشكالها. اذا هي مفكرة حالها مشهورة لتجي تطردك انت من ال live، هي ما مشهورة. هي بقول بتعرفي شو؟ اولا مفضوحة مشموسة، ها هي. لا انت مانك صايرة كثير حساسة، بس انت يعني شايفك انه انت قلبك طيب بزيادة مع هيك ناس. هيك ناس ما بتحترم، والله ما بتحترم ليلى. انا بعرف هدول الناس، انا شايفهم على الواقع. هيك ناس يعني انت كلمة الاحترام عليهم كأنه حاط يعني منقصة من قيمتك. هيك ناس لما بتدوسيها بتحترمك، لما بتدوسيها بتحترمك. والله فهمانك ليلى، انا هذا اللي قاهرني، انه هيك اشكال وهيك حسالات مفكرين حالهم انشهروا، صار عندها مليون، طالعه عم بتتاجر بشرفها وبعرضها اللي ابوها اللي ماشي فيه. لا. فاذا لا. صار live ك 10 و20 الف، لا تفكري حالك انت مشهوره، انت مفضوحه، والله مفضوحه. 90% من اللي عم يحضروكي يعني بس عم يشوفوا هالتفاهه وهالفضيحه، فلا تفكريهم انه بحبوكي وتجي تتكبري على الناس وانزلي وبتعامليهم انت كانك فوق يا انجلينا جولي. يعني شكلك شكل صباطي.